واش اخطر زعيم في التاريخ اللي كان كيكره اليهود اصله يهودي؟ مرحبا بكم في حلقه جديده من برنامج اصداء التاريخ مع فاطمه الزهراء السنباطي. خليكم معايا نقول لكم اش كاين. بسم الله على بركه الله. تزاد ادولف هتلر في 20 ابريل 1889 في واحد القريه صغيره في النمسا. السيد كان نمساوي وانا كان كيحسبني الماني، ما عليناش. تربى وسط عائله عاديه، باه موظف في الديوانه وامه ربة بيت. باه كان ديكتاتوري في الدار وكلمته هي اللي تمشي. كان باغي ولده يخدم حتى هو في الديوانه ساعه مع من. ادولف كان كيسقط في المدرسه عمدا غير باش يفقس باه، حيت كان باغي يولي رسام. وواخا مو كانت حنينه عليه وكان متعلق بها بزاف، الا ان هاد العلاقه ما كانتش كافيه باش تحميه من قسوه الحياه. النمسا في هذاك الوقت كانت عامره بالخطابات ديال الكراهيه والعنصريه ضد اليهود. الصحف اليوميه كانت كتنشر مقالات كيتهموهم بالفساد، حيت هما اللي كانوا محتكرين التجاره والابناك، يعني كانوا شادين الاقتصاد كامل. وزيد عليها الشوارع والمدارس كانت شابعه خطابات ضد الساميه، كانوا كيقولوا باللي مشكل البلاد هو اليهود وبيناتنا عندهم الحق، فين ما مشاو كينوضوا الروعه. وهذا الشيء بطبيعه الحال غادي ياثر على هتلر من الصغر. وفي 1907 حياته تقلبات منين مات تمو على يد طبيب يهودي بجرعه زائده وهو عنده غير 18 عام. هي فاش قرر يمشي للعاصمه فيينا باش يدخل اكاديميه الفنون الجميله. الراجل اللي حرق النصف اوروبا كان الحلم ديالو يولي رسام، وكان مقتنع بالموهبه ديالو وداكشي اللي كان. وقدم الطلب 2 مرات وترفض بحجه ان داكشي اللي كيرسم ما فيه لا ابداع ولا حياه، ونصحوه باش يقرا الهندسه المعماريه. يا سيادنا ملي سالوا ليه الفليسات اللي كانوا عنده ولا متشرد ما لاقي فين ينعس، كيرسم اللوحات وكيبيعهم للتجار اليهود بثمن قليل غير باش ياكل. وفزاد حقد عليهم اكثر منين كان كيشوف هادوك طابلوات اللي كان كيبيع ليهم كيتعرضوا في المعرض وكيتباعوا بزباله ديال الفلوس. هاد الاحساس بالحقره هو اللي غادي يتحول لحرب ضد الشعب كامل من بعد. المهم في 1913 قرر يمشي لميونخ في المانيا، ولكن الحياه ما كانش سهله، والناس اللي عايشين في الغربه بحالي هما اللي غادي يعرفوني علاش كنهضر. بقى كيرسم لوحات صغار وتيبيعهم للسياح، وكاري واحد البيت وما عنده لا حباب ولا صحاب. تبلا بالقرايه وخصوصا الكتوبه اللي كتهضر على القوميه الالمانيه والتاريخ والحرب وعلى التفوق العرقي. بقى على هذا الحال حتى انفجرت الحرب العالميه الاولى في صيف 1914، وبلا تردد مشى تطوع في الجيش الالماني. خدم كرسول في الجبهه، كان شجاع واخا العساكريه اللي كانوا معاه ما كانوش كيحملوه حيت ما كان كيدصر عليه حتى واحد. الحرب علماتو بزاف ديال الحوايج، شاف الموت، الغدر، الخيانه، الفوضى والخساره، باك كامل. ومنين استسلمت المانيا في 1918 بدا كيقول مع راسو باللي هاد الخساره كانوا بسبب الخونه اللي لداخل، وبالضبط اليهود اللي كانوا باغيين الحرب تسالي دغيا غير باش يحلوا حوانتهم عاوتاني، حيت هادوك الناس معروفين عليهم كيموتوا على الدرهم. دابا تلقاكم كتسولوا كيفاش متشرد في فيينا ولا زعيم اقوى دوله فيك يا اوروبا. من بعد ما سالات الحرب بقى خدام في الجيش برقاق ديالهم، كيجيب ليهم الاخبار على التجمعات السياسيه اللي كانت كدار. حتى لواحد النهار صيفطوه باش يتجسس على واحد الاجتماع دايرينو حزب العمال. مشى غير باش يسجل ملاحظات، حتى لقى راسو داخل في واحد النقاش وبدا كيهضر على القوميه وعلى المانيا واليهود والغدر ومعاهده فيرساي اللي دلاتهم. الصراحه السيد صدم ليا الحاضرين بالطريقه كيفاش كيهضر، وبيناتنا كانت عنده كاريزما وطاقه واعره بزاف. هي فاش الرئيس ديال الحزب اقترح عليه ينخرط معاهم رسميا، وهو نفس الحزب اللي غادي تولي من بعد سميتو حزب النازي، واللي غادي يحولوا هتلر للامبراطوريه. ودغيا دار بلاصتو وكان نجم الخطابات، كان كيواعد الناس باللي غادي يرجع كرامه المانيا وغتولي نقيه بلا اعداء، وباللي غادي يلغي معاهده فيرساي اللي كانت نزلت عليهم بعقوبات قد الخلا. وفي 1923 ما عرفت شنو قال ليه راسو، مشى دار انقلاب عسكري في ميونخ. الساعه ما صدقش وتشد وتحكم عليه ب5 سنين ديال الحبس، واللي دوز فيها غير 9 شهور. وقرر هو والاعضاء ديال الحزب باش يوصلوا للسلطه بطريقه قانونيه، الا وهي انتخابات. المهم الحزب ما نجحش من الاول، ولكن بقاو كيتقاتلوا لمده 10 سنين حتى تعين ادولف هتلر مستشار الريخ اللي هي رئيس الوزراء عام 1933. شهر واحد من بعد سالات عندهم الديمقراطيه وتلغات عندهم كاع الحريات المدنيه، وطراو بزاف ديال الاحداث اللي بلا ما ندخلوا في التفاصيل ديالها، غير ان قانون التفويض عندهم عطى لهتلر حق اصدار قوانين بلا برلمان. وكتر شي مني مات الرئيس هندنبرغ في نفس العام، هتلر ولا الفوهرر والمستشار الريخي، يعني رئيس الدوله ورئيس الوزراء مدى الحياه. وهكذا تحولت اكبر ديمقراطيه في اوروبا لديكتاتوريه، غير بالفن وبطريقه قانونيه. دابا غادي يفرجكم في اليهود. هو من النهار الاول اللي ولا فيه رئيس الحكومه بدا بمعاداه اليهود، كانت مقاطعه ديال المتاجر
ديالهم، وقصاوهم من الوظائف والمدارس والجامعات، وحرموا الزواج بين الالمان واليهود، وسحبوا منهم كاملين الجنسيه. كان الاضطهاد والعنصريه ضدهم اللي تحولت لاباده جماعيه. واخا الاخرين قالوا باللي النازيين صفاوها ل6 المليون يهودي، ولكن هذا الرقم الخيالي ماشي صحيح. حتى واحد فينا ما يقدر يبرر القتل، ولكن راه كانوا غير شي 150 ألف أكثر تقدير، واللي أكدوه بعض المؤرخين الفرنساويين. دابا نرجعوا للسؤال، واش الراجل اللي حرق وقتل اليهود أصله منهم؟ هاد الإشاعات بداو قبل ما يولي مستشار في 1933، وبدات كتزيد شوية بشوية منين تزعم السلطة. والمشكلة أن هتلر كان شاك باللي جدو يقدر يكون يهودي، وتفتح تحقيق سري على أصل العائلة ديالو، ولقاو باللي جدة هتلر من باه اللي سميتها ماريا كانت عايشة في قرية صغيرة في النمسا، وولدات إلويز اللي هو بات هتلر وهي عندها 42 عام. المشكل ماشي في هذا الشيء، ولكن المشكل انها ما كانتش متزوجه في هذاك الوقت، يعني باه غير شرعي. ومن بعد 5 سنين تزوجات بواحد الراجل سميتو يوهان هيدلر، وهو اللي دار الدري في سميتو. وهنا بداو الشائعات على اصل بات هتلر، اللي قالوا باللي هو راجل يهودي من عائله فرانكنبرغر، وماريا اللي هي جداته كانت خدامه عندهم. وكثروا الشكوك من اللي امر هتلر باش يدمروا القريه اللي تزاد فيها باه ومحاليها الاثار وحولها لميدان عسكري للتدريب. واخا اغلب المصادر التاريخيه قالت باللي هاد الاشاعات كانوا دعايه سياسيه من انجلترا وفرنسا غير باش يطيحوه، ولكن واش هادشي بصح ولا لا؟ نخلي لكم نتوما التعليق. والى عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو لتعم الفائده، ونشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله. سلام عليكم.